ميه ودقيق. ممكن اديها سنه لبن معاها او كيلو لبن او حاجه زي كده. ماشي. بعد كده اسيبها تطلع من العجينه. احطها قطع كده زي ما انت شايفه. اعملها كده واحطها في الزيت. لازم تنفي الزيت عشان ايه؟ تريح معاكي شويه وانت بتبردي تتريح معاكي. بعد كده بتشتغلي عادي. ممكن تحشيها حلو، تحشيها حادق، تحشيها سي فود، اي اللي انت عايزاه كله ممكن تحشيها. يعني ما تحطلهاش خميره؟ لا خميره لا، خميره عشان بتكمل. ماشي. خميره ممكن للمعجنات بس تريح عشان تتشد معاك. اي حاجه انت عايزه تحشيها ليها تحشيها لي. العجينه اللي هي الحلقه تديها سنه ملح زياده. انما ده حلو. ممكن عايزه تديها سنه ماشي اوكي، مش عايزه تديها سنه خلاص. ممكن تديها سنه سكر عشان تدي معاك اللون في الفرن كويس. مش عايزه تديها برضه براحتك لان الزيت او الزبده اللي بتتحط لها كده بتاخد ايه؟ التوريقه بتبقى عشان الشد اللي بتشده ده، ولا بتكون علشان التوريقه اللي بتكون في الفطير؟ التوريقه ولا الزيت؟ التوريقه اللي بتكون فيه. التوريقه ديت لازم تفرديها كويس وهي هتورق معاكي طبعا. بتبقى فيها نسبه زيت او نسبه دهون زبده او كده وتدهنيها بيها. فهي كده كده طالما فيها كده كده هتورق معاكي. ممكن قبل الكريمه دي كريم باستري. ممكن قبلها ممكن تديها جوز هند بقى مع سكر بن. متحمص. اي حاجه عندك زياده ممكن. ريحه فظيعه طبعا. يعني ممكن الاطراف دي نعملها كده ونحطها زي ما هي. انا بفضل ان انا اشيلها كده واستعملها ايه؟ استعمال تاني. عشان سميكه شويه. بس فينا جوه سمينه في الجوه. نظام السمنه والكريمه معاكي. هتبقى خفيفه ونظام السكر برضه اللي انت بتحطيه تبقى حشو خفيف كده. تتحط في الفرن تاخد قد ايه وقت في الفرن؟ تاخد مع الفرن كويس 5 دقائق او 6 دقائق. بعد كده بتطلع ممكن اقطعها زي ما انا عايز. بحط عليها عسل، في عسل ابيض عايز تحطه فيه، عسل اسود عايز تحطيه، سكر بودره عايز تحطيه، في قرفه برضه لو عايز تحطي. بتبقى طعمها كويس يعني. بالشكل ده تطلع انا اخدها على طول. ايه؟ تطلع انا اخدها على طول عشان دي معموله عشان. ميرسي يا شيف. ميرسي يا شيف محمد. حضرتك. نعم؟ القناه اسمها ايه؟ اسمها شوجرز كيتشن. ايه؟